الجولة خفيفة في واحد المحل اللي هو كبير كيشمل جميع الأواني المنزلية وكل ما كيخص المرأة والبيت من ديكورات، من هدايا، من أواني، يعني كل شيء كاين من الفران، من البلاكارات، الأواني، الكيسان، الديكورات، يعني كل شيء مجموع في محل واحد. وهنا في مدينة فاس في حي المصلى ديال بافتوح. في آخر الفيديو خليكم حتى لآخر الفيديو كاين تما عنوان ديال المحل، غادي صاحب المحل غادي يذكروا. بقاو معايا لآخر الفيديو. وكيدير تخفيضات على طول الأسبوع، تخفيضات جد مهمة وصادمة. انت كتمشي للجامع، باب الجامع غتهودي على يديك ديال اليسار غتولي مع الوفاء، غتوصلي حتى للجامع، غتوصلي للجامع، غتولي للجامع يديك اليمين، غتزيدي فين غتلقى التاكسي صحاب واقفين، هودي على يديك اليسار غتلقاي en face. وانا شريت من عنده هذا الفران هذا بلا رجلين اللي فيه كيهز جوج خبزات الفوق وجوج خبزات لتحت بالثمن. هانتوما كتشوفوا قدامكم كيدير 340 درهم. نحلو قدامكم. هانتوما كتشوفوا فيه التبسيط ديالو، فيه الرمايه، كيهز جوج خبزات هنا هانتوما. وشريت منه هاد البريق ديال الاعشاب كما كتشوفوا ب60 درهم. وشريت منه هاد المبخره ب40 درهم.